خوت، السلام عليكم. كاملين تابعنا المهزلة والشوهه اللي تحدث عليها العالم كامل في اطار فعالية مونديال الانديه، موندياليتو ديال المغرب. هاد النسخة هادي اللي لحد الان باقا ما عطاتش شي اضافه، رغم الفرق الكبيرة اللي مشاركة هاد السنة هادي، من ضمنهم فريق ريال مدريد الاسباني. حشومه وعار. بالامس اورو سبور، بين سبور وعده ديال القنوات عالمية وصفحات ديال الاندية المشاركة كيستهزئوا بهذيك الارضية ديال مركب مولاي عبد الله اللي تخسرات عليه واحد الميزانية اللي كتفوق 260 مليون ديال الدرهم، مبلغ اللي ماشي ساهل، مبلغ اللي مأخوذ من الميزانية ديال الدولة ومن مخلصو من الضرائب اللي كندفعوها حنا كمواطنين عاديين. حرام وعيب هذيك الارضية هذيك، راه ما كايناش في الهواش. حشومه. واش حنا 60 ملم هي اللي غادي دير لينا ترجع الارضية كاملة للبراك مائيه؟ مسبح البارح كيعوموا فيه اللعابه ديال الفريق المكسيكي. حرام. واخا نكونوا لاعبين في روسيا، اوكرانيا، روسيا، كيطيحوا فيها الثلوج، ماشي يا حسرة غير الامطار، وما كيوقعش الارضية ديالهم موقع الارضية ديال مولاي عبد الله. يجب ماشي السي اوزين، ماشي غير نفتحوا تحقيق. فين هي المراقبة اللي كانت شحال هذا؟ الدولة راه عاطيه، فين هما les appels d'offres؟ واش حنا عطينا العشب لشركة اسبانية من اجود الشركات اللي كما قلتي انت مصوبين des grands stades في اوروبا، وجاو هنا للمغرب تعداو علينا ديك التعديه؟ حرام، والله الا حرام. يجب تحرك ديال الراي العام، يجب تنديد. شو واش ريال مدريد، على بالكم بان كريستيانو رونالدو راه مخلص 100 مليون ديال الاورو غير التامين على الارجل ديالو، غادي يجي يلعب لك في مولاي عبد الله بلا؟ حنا هذا باش اضطرات الان اللجنة المنظمة انها تنقل المباراة للملعب ديال مراكش. هي وبالنسبة لدوك الجماهير المساكن اللي تمحنوا قادوا تيفوا على حساب المباراة ديال ريال مدريد في مدينة الرباط، شنو غادي يتنقلوا؟ كيفاش غادي يتمحن؟ كيفاش غادي يعاودوا يديروا التصميم ومبقاش ليهم حتى الوقت الكافي؟ هادشي كامل كاع ما كتفكر فيه الجامعة واللجنة المنظمه. يجب المحاسبة والمراقبه، لان صراحة ما يحصل في مونديال الاندية هو العبث، هو العبث اموال ديال الشعب. سي اوزين، ماشي عيب الواحد يعترف انه فشل، فشل عادي. اي ادارة في اي وزارة في العالم كامل كتخطا، اي حكومة كتخطا كتقول انا خطات، الا حنا في المغرب كنبداو ديما كنحيدوا علينا المسؤولية وكنبغيو نلصقوها في شي واحد اخر، كنقولوا غادي نفتحوا تحقيق. علاش انت ماشي مسؤول؟ نتمنى ال message ديالي يكون وصل وشكرا.